السلام عليكم اخوان اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، امور هانيه، عوشر مبروكه بالصحة والسلامة والعافية باش ما تمنيتو. اليوم ان شاء الله غندير معكم بريوات ضمن التحضيرات ديال رمضان، بريوات ديال بطاطا والطون والجبن، جميع انواع الاجبان اللي عندك. كناخذوا بطاطا كيف كتشوفوا معنا، كنسلقوها بالقشره ديالها، ومن الافضل نسلقوها بحال هكا البارح. اليوم عاد نخدموا بها باش تنشف مزيان من داك الماء. كنقيوها، كنمعسوها كيف كتشوفوا، كنمعسوها مزيان، ومن بعد كنضيفوا عليها كيف كتشوفوا معايا، كنضيفوا عليها الطون. انا درت كيلو ديال البطاطا، درت معاها جوج حكاك ديال الطون ديال طام. انتي تقدر ديري اي طون بغيتي، ماشي ضروري طام. وجبن ديال السطيله اللي كيتباع في الحانوت، واجبان اللي عندك، فرماج احمر وموتزاريلا، والفرماج المثلث عادي اللي كناكلو عادي ديال La Vache qui rit، ولا ما بغيتش نذكر الاسماء. صافي كنخلطوا داكشي مزيان. نتوما شوفوا الجبن اللي انا استعملت راه هو هذا، تقدري تستعملي هذا، تستعملي الاخر اللي في ال gris، اي نوع من هادو راه اجبان راه كيكونوا زوينين، كيجيو مع هاد العمارة، كيجيو هاد الحشوه زوينة. صافي كنخلطوا المقادير كلها وكنمعسوها تاني مزيان، كنعاود نخلط تاني مزيان وكنمعس بهذيك المعاسه كيف كتشوفوا. صافي ومن بعد كندير شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، شوية ديال الزعتر. الزعتر اختياري، تقدري ديريه تقدري ما ديريش، المهم اللي مهم هو الجبن. وهنا كنضيف صفار بيضة كي كتشوفوا، راه كنستعمل غير الصفر والبيض كنحتفظ به، الصفر هو اللي كنستعمل معاها، ومعلقة ديال المايزينا. علاش كنديروا الصفر ديال البيضة ومعلقة ديال المايزينا؟ باش ما يطرطقوش لينا في المقله ملي كنكونوا كنقليو فيهم، ما يطرطقوش. غير هو كتجبديهم من المجمد نيشان للزيت، تكون سخونة الزيت نيشان سخونة، كترميهم فيها كيطيبوا كيتقرملوا كيجيو زوينين. هادو راه ما كيطيروش في الفران، هاد الشكل ديال الحشوات ما كيدارش في الفران، كاع الحشوات ديال فيهم الاجبان ما كيدخلوش للفران، كلهم كيتقلاو في الزيت. هنا كنضيف الفرماج العادي المثلث اللي كناكلو عادي. صافي وكنحك هنا كنحك الفرماج الاحمر، التاج ولا الاضام ولا اللي عندك شي دار ولا اللي كان، المهم اي نوع ديال الاجبان تقدري تستعملي، اي اجبان عندك، ماشي تحصري في شي نوع عادي، اي اشكال عندك، المهم هو ديري الاجبان وصافي. صافي وكنخلطو، ومن بعد غادي نقطعوا الورقة كيف كتشوفوا هنايا. هذا هو الخليط هكا كيكون، شفتوا؟ هذه هي الحشوه. شتي كيفاش كتولي؟ كتكون بحال ما هكا كتخلط، كلشي كينسجم مع بعضياتهم. صافي وكنبداو نعمرو فيها، كنبداو نعمرو بالورقة الشكل اللي بغيتي، بريوه ولا دينام صغيورين اللي بغيتي كتديري. انت راه كتهز كتكون شوية كتلصق، كتهزيها بالمعلقه. صافي وكتسدي بالدقيق والماء. ما كنديروش بياض البيض هنا حيت كيتقلاو، حيت هادو كيدخلوا للزيت، وبياض البيض الا درتيه راه غيدير لك الكشكوشه في الزيت، غتولي عندك الكشكوشه. صافي وهنايا وكندخلهم المجمد هكا، انا ما كتحتفظي بهم هكا، كندخلهم كنكونجليهم. شفتوا كيفاش كيكونوا في الاخر؟ صافي كيدخلوا المجمد، ملي كتبغيهم راه كتجبدي القياس اللي بغيتي كتقليه في ديك الساعة، وبالصحه والراحة. وكانت هذه هي الوصفة ديال اليوم، وشكرا.